افوزك ريان ولا ما يحتاج؟ لا لا ما يحتاج، بفوز غصبا عليك، بفوز غصبا عليك. واذا ما فزت؟ غصبا عليك بفوز. طيب العب يا رب يا bot، يا رب يا bot. ابلع ابلع مستر هياط. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم اونو، معي ريفركس اوزموس كالعادة يعني كالعادة. اهلا اهلا اهلا. جايب اجلدكم اليوم. انا عيال انا ما فزت ولا فوزه، فاتوقع ان دوري هذا التيشيرت اتوقع اني صورت فيه اونو مرتين. الدستي هذا خوينا، اوه حاطينه على اليسار الحين عشان يوكلني. الله ياخذ اول مرة يصير سلوم قدامي، اول مرة. yep بالعادة يكون دستي قدامي. بداية على طول كذا. ارجع لك ريفكس عشان تجلده. لا لا ما يلعب غيرك يا سلوم، والله ما يلعب الا انت. خلاص وقف ذا الريان يا الحيوان، احسن خلي دستي يلعب احسن منك. ايش فيه؟ والله ما يغير لون لنا. تخيل خلص ال game بسرعة. والله تخيل يلعب بنفس اللون اللي انا. والله ما غير لون لنا. العب الله ياخذك، انا ما ابغى قدامي، جنبي قصدي. حقد عليك يا ولد. طيب والله قهرني، بالعادة يجي قدام يا اخي، يعطيني وقف، يعطيني اشياء. okay ايوه يشجعني. نظامك تكفى. اخضر اخضر. الله ياخذ ابليسك. لون زبون، لونه زي وجهه. العب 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 يا بته. الله ياخذه يا عيال. ما معي لون. حط خمسة، حط خمسة شيء. ما معي شيء. لا ما لي الا هذه. لا بسحب بيفوز. بيفوز خلاص، اقطع ام ال game السريع. والله بحق، والله بحق. ال bot لنا يا عيال. عليك ال bot يا ولد. okay bot قدامي، الحمد لله يا رب، الحين ما يقدر يجلدني. ال bot ما يلعب. جلود. سلو ما يلعب، اخلص. لا لا ما عليك. okay حبيب هالمرة. بس اسهل من البداية اصلا عادي، اصلا عادي. ما يلعب غيرك يا سلوم، والله العظيم ما يلعب الا ال bot. طيب انا اوريك. حقد والله. طيب خذ، والله ما يسحب غيرك. طيب والله ما يسحب. وشو؟ ليه ما انا شايل الاثنين stacking. شايل stacking انت؟ لا هذا رفع سوى stack. شكرا. عفوا يعني الحمد لله كانت بتكون 6، الحمد لله. شيء افضل من لا شيء. اول مرة بالغلط شكله. يلا العب العب يا بوته، بوته بيفوز. ما كنا بيفوز. لا على طول كنا بيفوز، بوف سحبت شوية شوية. العب سلوم، والله ما يلعب غيرك. الله يسلمك، والله ما يلعب ولا انا. والله ما يسحب الا انا. العب يا بوته، بوته بعد شوي. oh no الحين الله ياخذه. oh no اخلص. سحب. كفو كفو، لا توقف لا توقف لا توقف. 8 okay 7. كفو. وش الارقام غبية انت، ما تعرف تختار. ريان عاد مشكلة. ريان اقول هذا game فوزي ان شاء الله. الو الو شباب. كنت اقول بوته يا رب يوصل 10 اوراق، اخر شيء انا اللي وصلت. هيا هيا. اوه اخضر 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 3. معليش يا فليكس، معليش يعني والله هالشيء يخصني. كلام العب ريان. سلومي بيسحبني، اخلص سحبني 4. يلا خل نسحب. والله داري، اقسم بالله داري يا اخي. ما تجيني ذي، ليش تجيكم انتم؟ والله ولا كذا. ابلع 14 ورقة وانا اللي اصور مقطع حلو. يقول لك الشاعر oh no. هلا بي. ايش تبغون هنا؟ بسرعة بسرعة بسرعة. بيحط اللون اللي عنده، عارف؟ اللون اللي عندي، اللون اللي عندي. افوزك ريان ولا ما يحتاج؟ لا لا ما يحتاج، بفوز غصبا عليك. واذا ما فزت؟ غصبا عليك بفوز. طيب العب يا رب يا bot، يا رب يا bot. ابلع ابلع مستر هياط، مستر هياط ابلع. ليه سلوم تسحب؟ والله شوف كي قاعد الحالة تقول تكفى العبني. وياخذ كنت بعد. سلوم 12. اوريك لونه يا كلب. لونه حقد عليه يا كلب يا كلب. كلب لون. okay لونه ما حط اللون. لونك الغبي يا اخي. تسلم حبيبي. العب ريفلكس. والله ما يلعب الا البوته. طيب انا اوريك. انا اوريك، هو يقول ولا افوز غصب على خشمك. والله تو تدري ايش معي؟ معي تغيير الوان، يعني غصب افوز. محظوظ وبالله. الزبال. قهر اقسم بالله. يلعب الا ال bot يا شيخ. الحين ما يلعب الا ريفريكس صدقني. اصفر. الله عليك الله عليك. ايه مسوي تحالف مع العب ريفريكس تكفى. خلي لا ثمان اوراق. okay اللي بعده اللي بعده. ساتر يا رب. يا ساتر. يا رحمن ويا كريم. يا غفار ويا رحمن. يا رحيم. okay يا رب ما يفوز هذا البتة. اصفر، شوف اصفر فوق بعض، اصفر فوق بعض. العب ريان اسحبني اخلص. والله ده حركاته ذا. هلا باللون الخرا. هلا بالخميس. والله ريان حالي يفوز يا رب. لا يا عمري الله ياخذه. يا عمري يا عمري يا عمري يا الله لا بتة. يوفقه، الله لا يوفقه. والله معرق. معرقين بوتات. يا ليل ما في فايده. والله مرتين كنت بفوز، مرتين. عيال تدرون ما جتني سحبتين الا مرتين ظاهر، ومربع ما جتني ولا مرة. والله يا عيال اللي فاز هذا game البوتات يا رب. لا احمر حمار، الله ياخذك يا غبي. ما اقدر، ما عندي غيرها، هو لعبها من نفسه. والله بوتات جلدتنا بدايتها. ايش في؟ على طول. حلو حلو. هذا بتغيير الالوان. هلا اغير لون اخلص. سلوم جنبي عشان اوكلك عيش. شوف من ياكل الثاني. العب. ناويني الحيوان. العب. خير قطرة. والله ما اسحب يا شيخ، والله ما اسحب، والله ما اسحب. حسبنا الله حسبنا الله. لو ان ال bot جنبي ما وكلته كذا. شوف جاك جاك. لو انك موفرها في جيبك. ال bot ناويك ريفريكس. اربع اوراق ال bot زي ليه دايم ايش ذا ال bot الزبال القوي؟ والله ال bot ايه معرق. العب. طيب خذ. هذا ال game عاد فوز ورا بعض. والله ما له داعي. كذا العنوان ال bot المعرق. 12 13. كفو. وش عندكم الوان؟ احمر. والله عبيط، والله عبيط. ريان لا تختار الاخضر ليه؟ والله انت بلا يا ريان. كفو. ايه تفكني ال game اللي راح اوريك الحين، تخلي ال bot يفوز اوريك الحين. يا ليل ما قال اونو. ايه كفو كفو، حتى ال bot ينسى. كفو. لا الظاهر اونو مسكين ذا. اونو مقطع ما يفوز. كفو. أربعة. يا رب مو ب stack. okay اصفر. ترى اتوقع مو بأحمر، ما اتوقع. علمني بسرعة. رقم واحد اصفر. يلا. جلدنا البوتة. وقف طيب. انا اوقف؟ okay ابلع يا جن، ابلع يا البودينج. ايوه ال wedding، ابلع يا wedding. بودينج هذه بودينج. لا تلعب مرة ثانية يا ريفريكس. كفو ضبطني. يلا كاست الدور. والعب ترى السحبه زينة، السحبه زينة، السحبه زينة، السحبه خلاص. ايه 13. الحمد لله السلامة. شو قاعد العب عشان اخسر. ريفريكس توقفني. طيب كفو. يلا يا ريان بوجهه ان شاء الله يسحب. انا المح انك تفوزني يا ريفريكس. معليش لازم تحطيني في وجهي كذا. ابلع سلام. اما ابلع السلام. ما يمديك. ايشوه عندي اصلا قلبي. ابلع بوته، ابلع بوته. يلا يا ريان. يا الليل اكس دور اوريك فيه. من اول اوريك فيها. ناوي. انا اوريك الكلب. تعال تعال ناوي. اونو تعال. ابلع ابلع يا ريان الحين. لا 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 لا. تبغاني افوز؟ لا ما بيك. طيب طيب. مشكلة. كفو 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 الين 10 ان شاء الله. عشان ما تنويه. لا ابد ما يلعب الا انت. يا حيوان ما في. يا حيوان. العب يا بوتا. الله ياخذك يا بوتا. ليه بس كذا بس كذا بس. ايش عندك يا الوان؟ يعطيك العافية اللون. الله يعافيك. الله ياخذك بوتا. على طول. سلوم. ساتر. 20. يا ساتر. 20. لا خلاص. حتى ذي تغيير لون مو بنفس اللون، يقطع ام الحالة. لا عكس دور ريفلكس تكفى، اعكسه تكفى تكفى. عندي لا عندي عكست. لا لا ويلعب بليز. صح عليك. يلا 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 يا ريان. واللون لا وش ذا اللون خايس. الله العب العب. اخيرا انتقمنا من البته، انتقمنا من البته. طيب يعطيكم العافية جميعا على المشاهدة، وشكرا لكم على الدعم الخرافي، واذا عجبكم المقطع لا تنسون زر ال like، قنوات الشباب في ال description، ونشوفكم على خير، سلام.